أيها الوالدان الكريمان، إن أعظم أمانة عندكم هي أولادكم، فمن واجبنا وواجبكم أن ننور قلوبهم بنور القرآن، وأن نربطهم بدين الله منذ الصغر. الشيخ غني الرحماني قارئ ومعلم من باكستان، ذو خبرة واسعة في تعليم الأطفال والكبار عبر الإنترنت. برامجنا تشمل تعليم القاعدة النورانية للمبتدئين، تلاوة القرآن الكريم بالتجويد الصحيح، البدء بالسور القصار ثم التقدم إلى حفظ القرآن كاملا. مع تعليم القرآن نقدم أيضا تدريس اللغة الأردية ليكتسب أبناؤكم لغة إضافية تنفعهم في علومهم. الدروس متوفرة عبر الوسائل الحديثة: واتساب، زوم، جوجل ميت، سكايب. الأوقات مرنة بما يناسب راحة الوالدين. بادروا بتسجيل أبنائكم اليوم، فإن أبناء اليوم هم حفاظ القرآن وحماة الدين في الغد. للتسجيل والاستفسار راجعوا الشيخ غني الرحمن +9 2 3 4 8 8 7 3 5 9 4 +9 2 3 0 8 5 3 8 4 8 9. جمايو غني رحمن رستم @gmail.com.